انتهاء عقد العمل في السعودية. دي لحظة تحول كبيرة في مسار أي موظف، وفي اللحظة دي بالذات فهم القوانين والخطوات اللي جاية مش مجرد رفاهية، لا، دي ضرورة قصوى عشان الواحد يحمي مستقبله المهني ويتجنب أي مشاكل. خلينا نوضح كل حاجة بالتفصيل. تمام، العقد انتهى. طيب، ايه اللي بيحصل بعد كده؟ السؤال ده أهم بكتير من مجرد أدور على شغل جديد. الحقيقة إن في إجراءات قانونية صارمة ومواعيد نهائية لازم الكل يكون عارفها، وهنمشي مع بعض في كل خطوة في الدليل ده. دي خريطة الطريق بتاعتنا. هنبدأ من لحظة انتهاء العقد، وبعدين نتكلم عن فترة السماح اللي مدتها 60 يوم، ونشوف إيه هي عواقب تجاوزها. بعدها هنتطرق لموضوع الخروج النهائي وإمكانية إلغائه، وفي الآخر هنختم بنصايح ذهبية مهمة جدا. يلا بينا نبدأ بأول نقطة: إنهاء العقد. علاقة العمل ممكن تنتهي لأسباب كتير. ممكن العقد يخلص مدته، أو الموظف يقدم استقالته، أو حتى الطرفين يتفقوا على الإنهاء. المهم إننا نعرف إن كل طريقة من دي ليها تبعات وإجراءات خاصة بيها. شوف، سواء العقد كان محدد المدة وخلص، أو الموظف استقال، أو الشركة هي اللي أنهت العقد، أو حتى لو كان في اتفاق ودي بين الطرفين، في النهاية النتيجة واحدة: علاقة العمل دي انتهت رسمياً. ومن اللحظة دي بالظبط بتبدأ مرحلة قانونية جديدة ليها قواعد ومواعيد ثابتة بتطبق على الجميع. وهنا بقى نوصل لأهم نقطة في الموضوع كله: فترة السماح. بعد ما العقد بينتهي، النظام بيدي للموظف مهلة 60 يوم بالتمام والكمال عشان يظبط أموره. وخلينا نكون واضحين، المهلة دي مش منحة من الشركة القديمة، لا، ده حق قانوني بتديه الدولة عشان العامل يلاقي فرصة تانية وينقل خدماته. أيوة، 60 يوماً فقط. والنقطة الأهم من الرقم نفسه إن الفترة دي غير قابلة للتمديد نهائياً. يعني دي الفرصة الوحيدة لإيجاد عمل جديد وبدء إجراءات نقل الكفالة بشكل رسمي قبل ما الوقت يخلص. التسلسل الزمني ده بيوضح الفكرة ببساطة. العد التنازلي لل60 يوم مش بيبدأ من آخر يوم شغل فعلي، لا، بيبدأ من لحظة توثيق إنهاء العقد على منصة قوة. ومن اللحظة دي الساعة بتبدأ تعد، ولازم عملية النقل تكون اكتملت بالكامل قبل ما اليوم ال60 يخلص. طيب، سؤال مهم: ايه اللي بيحصل لو ال60 يوم خلصوا والعامل ملقاش شغل جديد او ما كملش اجراءات النقل؟ هنا الوضع بيتحول تماما وبيبقى خطير. النظام بيتعامل مع الموقف ده بشكل تلقائي وحاسم جدا. الكلمة المفتاحية هنا هي تلقائيا. يعني مش محتاجين صاحب العمل القديم يروح يعمل بلاغ، لا، بمجرد ما ال60 يوم يخلصوا السيستم نفسه بيسجل حالة متغيب عن العمل. وده معناه إن المسؤولية الكاملة بتقع على العامل إنه يخلص كل أموره في الوقت المحدد. والعواقب هنا وخيمة بمعنى الكلمة. بنتكلم عن تجميد الإقامة، يعني فعلياً الوجود القانوني للشخص بقى فيه خطر. وبعدها الحسابات الحكومية زي أبشر بتتقفل، وبيبقى فيه خطر حقيقي للترحيل. والأسوأ من كده، حتى المستحقات المالية اللي باقية عند صاحب العمل القديم ممكن تضيع. الوصول للمرحلة دي ممكن يشل حياة الشخص بالكامل. طبعا نقل الكفالة مش هو الخيار الوحيد المطروح. في خيار تاني خالص، وهو مغادرة المملكة بشكل دائم. وده بيتم عن طريق حاجة اسمها تأشيرة الخروج النهائي، واللي بيصدرها صاحب العمل. وهنا برضو بنشوف رقم 60 يوم تاني. تأشيرة الخروج النهائي مدتها 60 يوم من تاريخ إصدارها. بس مهم جدا نفرق بين فترة السماح لنقل الكفالة. الأولى مهلة عشان الشخص يفضل ويدور على شغل، لكن دي مهلة عشان يغادر البلد بشكل نهائي بعد ما يخلص كل التزاماته. تجاهل الموعد النهائي للمغادرة ده خطأ فادح. الموضوع مش بس غرامات مالية، لا، الوضع القانوني كله بيتعقد لدرجة إن حله بيبقى شبه مستحيل، وفي الغالب بينتهي بالترحيل، والأسوأ منع دائم من دخول المملكة مرة تانية. لكن خلينا نتخيل سيناريو: صدرت تأشيرة خروج نهائي، وفجأة ظهرت فرصة عمل ممتازة لا تعوض. هل في أي طريقة للتراجع؟ الإجابة هي نعم. ممكن يتم إلغاء التأشيرة، بس الموضوع مش سهل، وإله شروط صارمة جدا وإجراءات رسمية. في شرطين أساسيين مفيش فيهم أي نقاش. قبل ما يتم التفكير حتى في تقديم طلب الإلغاء، لازم نتأكد من حاجتين: أولاً إن الإقامة لسه سارية، وثانياً إن العامل يكون كمل على الأقل سنة شغل مع نفس الكفيل اللي طلع التأشيرة. لو شرط واحد من دول مش موجود، يبقى الموضوع منتهي. لو الشروط دي متوفرة، يبقى لازم يتم تجهيز ال5 مستندات دي. كل الأوراق دي بتتقدم مع بعض كملف واحد لمكتب العمل. القائمة دي بتوضح إن العملية مش مجرد طلب وخلاص، دي معاملة رسمية موثقة ومحتاجة موافقات من كل الأطراف المعنية.
ودي بقى نقطة جوهرية ومهمة جدا. مجرد تقديم الطلب بكل الأوراق دي مش معناه إن الموافقة مضمونة. في لجنة بتدرس كل حالة لوحدها وبتقيم الظروف وبعدها بتاخد قرارها النهائي سواء بالموافقة أو بالرفض. عشان كده لازم نتعامل مع الموضوع كطلب مش كحق مكتسب. تمام. بعد كل التفاصيل دي خلينا نلخص كل حاجة في شوية نصايح ذهبية وعملية. دي الخطوات اللي هتكون بمثابة درع حماية وتضمن انتقال آمن وسليم خلال الفترة دي. دي خطة العمل المقترحة. أول حاجة التأكد من استلام كل المستحقات المالية وتوثيق ده بالأوراق. ثانياً المتابعة المستمرة للحالة القانونية على المنصات الرسمية زي أبشر وقوة. ثالثاً لو القرار هو المغادرة النهائية يبقى لازم التخطيط ليها بدري وتسوية كل الديون والالتزامات. وأخيراً ودي نقطة مهمة جداً، الحذر الشديد من أي شخص يعرض خدماته مقابل فلوس بطرق غير قانونية. الخطوات الوقائية دي هي أفضل حماية. وفي النهاية كل الموضوع بيتلخص في السؤال ده: هل في استعداد قانوني ونفسي كافي؟ إنهاء علاقة العمل مش مجرد إجراء إداري، ده تغيير كبير في الحياة بيحتاج استعداد قانوني دقيق وفي نفس الوقت صلابة نفسية عشان الواحد يقدر يتعامل مع اللي جاي. التخطيط الكويس هو فعلا مفتاح النجاح في المرحلة دي.